السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نهار جديد وفيديو جديد. المهم البنات غنشارك معكم اليوم الرفيسه يا اختي. الرفيسه هنا درت الفينو ودرت ال force، درت واحد القويصه ديال الملحة. المهم هادشي هو اللي درت انا في العجينة. المهم عجنتها غير في العجانه وغنديها ونجيبها هكايا فوق الرخامه، تتولي لي العجينة ملسه، ونديرها يا اختي في البلاستيك، وغادي ندهنها بشوية ديال الزيت ونحطها على جنب. المهم تتبقى انا العجينة هي الاولى، تنحيدها عليا في الصراحة، تنديرها على جنب، تنخليها على جنب وصافي. وتندوز نصايب الدجاج ونصايب داكشي الاخر. هنايا نقيت الحلبة وغسلتها، درت ليها الماء وغادي نسد عليها في الكوكوط ونحطها على جنب حتى هي طيب. المهم اي حاجة درناها تنحيدوها على جنب. هنا عندي العدس غسلته، نقيته وغسلته وخويت عليه شوية د الماء، وغادي ندوز ندير العطريه للدجاجه. هنا راه غسلتها بالملحه والحامض، وغادي ندوز ندير لها العطريه. هنا درت واحد المعيلقه ديال الخرقوم، وغنزيد اختي معيلقه ديال السكنجبير. السكنجبير شوية تنزعمو فيه، تنديرو ديك المعيلقه تكون شوية عامرة. وغادي نزيد اختي معيلقه ديال الابزار، المهم هاد البرد هذا البنات راه غير ديال الرفيسه الصراحة. ايوا قولوا لي يا البنات شكون اللي البارح دارت الرفيسه ولا ما دارت؟ واش البارح بعدا ولا حتى اليوم؟ انا راه درتها البارح وما نعرف يا اختي، انا راه ما تنعرفش هاد زعما هادشي بزاف. هنا درت مليحة وزدت واحد راس معيلقه ديال القرفه صافي. وغادي نخوي واحد شوية ديال الماء باش ندير هاد العطريه هادي صافي، ونرقد هاد الدجاج مزيان في وسط هاد العطريه هادي. المهم ديروا لها في الجليدات من الداخل، في الجنيبات، في كلشي. دقبت ليها الصدر ديالها بواحد المشوه هكا مزيان يا اختي باش تدخل ليا فيها العطريه باش تجي بنينه. عندي هنا البصله وعندي الثومه غادي نرميها غير هكاك. عندي هنا 3 ديال البصلات غنشلطهم ونرميهم حتى هما. عندي هاد الجنيوحات وداك العنيق حتى هو درتو صافي اختي. وغادي نخوي هاد العطريه هادي صافي. هنايا حطيتها تشحر صافي. والثومه غادي نديرها غير هكاك، نرميها بحال هكاك بلا ما نقطعها ما والو. المهم اختي غادي نزيد هنا الزيت. المهم رفيسه شعبية يا اختي وزوينه الصراحة ديال الزربه تجي واعرة. هنا درت واحد الضامه ديال السمن، ودرت ضامه ديال الزعفران. هنا زدت داك العدس. المهم راه درت كلشي انا في دقه واحدة مع العدس، راه غادي يطيبوا الدجاج كاملين في دقه واحدة صافي. درت غير في هاد الكاميله هادي راه تجيب الدجاج واعر وخطير، تجيبوه فنن صافي. غادي ندوز للمسمن ديالي. العجينة راه طلقات، شوفوا كيفاش جات، راه جات رطبه تبارك الله. غادي نقطعها كريصات. المهم كريصات، اللي بغى يديرهم كبار يديرهم كبار، اللي بغى يديرهم صغار يديرهم صغار. انا ما نديرش الشكل المسمن، انا غندير الشكل ديال التريد اللي كان تيديروا والدينا شحال هادي، تيديروا وحده فوق وحده. درت البيض حدايا ديال التسلق، تندير على هاد الطريقة هادي البنات، ترمي وحده فوق وحده، وحده فوق وحده بحال هكا، تنبقى نقلب ونرش شوية بالزيت في الزربيه البنات. ما تحسوش بالقصريه ديالكم، تعمروها بهاد التريد هذا. تيقولوا لي التريد هنا في مدينتنا ديال بجعات، تيقولوا لي التريد. هاد التريد تيديروه في العيد الكبير، وتيديروا فيه الحق البنات ديالهم ولا العائلات ديالهم، وتيديوه يوصلوه ليهم. تيديروا داك الكتاف وداك المهم داك فاش يطيبوا داك الكتاف وفي الغد ديال العيد. المهم هذا هو التريد اللي كانوا تيديروا شحال هادي البنات. المهم ساهله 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 هاد الطريقة هادي، راه من اليوم يا اختي ما عمرك ما تستغني على الرفيسه بالزربه تنوضي تقاديها. ها انتم هنا راه طيبت بالزربه يا اختي، وها غنقطعها وتشوفوها بالزربه. المهم زربت على داك الغدا بالزربه الحمد لله. المهم تنبغيو، انا درتها في الغدا راه ماشي في العشاء، انا راه ما عنديش مع دوك التقاليد في الصراحة. انا راه درت الرفيسه في الغدا ما درتهاش في العشاء صافي. كلشي طاب. هنا هاد الطبيسيل هذا ما درتش فيه الحلبة والقصريه، عاد خلطت الحلبة مع داك الرواق. صافي الدجاجة درتها في الفران حمرتها. صافي وانا غادي نقاد بالزربه، انا تنقاد انا وبنتي. هنا طاب ليا البيض تسلق، نقاتو بنتي. ها القصريه ديالتي. اللهم ديما نعمه وحفظهم من الزوال يا ربي. وتنتمنى يعجبكم البنات هذا.